يعتبر السعال الليلي عند الأطفال شائعاً جداً، وغالباً ما تزداد حدتها مع حلول الليل، ويتحول إلى سعال قد يمنع الطفل من النوم، مما يثير القلق والانزعاج. السعال عند الأطفال في الليل يكون وراءه مشكلة صحية، ويعد علامة على أن جسم الطفل يحاول التخلص من مادة مهيجة أو من المخاط أو من جسم غريب. والعلاج لن يكون بمضادات حيوية، إنما باستخدام أساليب طبيعية. أولاً، العسل. يمكن أن يساعد العسل على منع التهابات الجهاز التنفسي مثل البرد التي قد تسبب السعال، والعسل مضاد للفيروسات وللفطريات ومضاد للبكتيريا، ويمكن أن يقلل من عدد مرات السعال وشدته ليلاً، وهو من أكثر العناصر الغذائية الهامة أثناء الإصابة بالسعال، إما عن طريق تناول ملعقة منه أو إضافته للماء الدافئ أو عصير ليمون، وذلك قبل النوم. وهذا يجعل العسل مشروباً مثالياً قبل النوم عند المعاناة من السعال. وينطبق هذا على الأطفال في عمر أكثر من عام فقط، لأن تناول العسل غير مسموح للأطفال قبل هذا السن. وقد يعمل العسل بشكل أفضل من دواء السعال، لأن دواء السعال يمكن أن يمنع السعال بالفعل ويجعل من الصعب عليك التعافي من مرضك. ثانياً، النوم في وضعية نصف الجلوس. في الاستلقاء دون وسادة ودعم رفع رأس الطفل يؤدي إلى تزايد الكحة أثناء النوم، لذلك يمكنك محاولة جعل الطفل ينام جالساً قليلاً نصف جلسة. ارفعي رأس السرير قليلاً، وإذا كان السرير ثابتاً فضعي بعض الوسائد خلف ظهر الطفل بحيث يصبح رأسه أعلى من بقية جسده. ثالثاً، أجهزة التبريد والتدفئة، وهي من مسببات السعال الليلي عند الأطفال المصابين بتحسس من تلك الأجهزة، ولذلك يفضل الحفاظ على درجة الحرارة معتدلة في غرفة نوم الطفل. رابعاً، الإكثار من شرب السوائل الدافئة، والتي تشمل شوربة الدجاج والمشروبات كاليانسون والبابونج، فكل هذه الأعشاب تهدئ السعال عند الأطفال في الليل. في النهاية، احذري من السعال مع الصفير الذي يزداد سوءاً في الليل، ويعد أحد أعراض الربو العديدة. السعال الديكي من أشهر أنواع السعال المزمنة، وهو سعال متكرر يتبعه شهيق يشبه صوت الديك مع سيلان الأنف والعطاس والحمى، وهو مرض معدن، ولكنه يسهل الوقاية منه باستشارة الطبيب وباستخدام اللقاح والأدوية. إذا كان طفلك يعاني أيضاً من صعوبة في التنفس والنوم، فيجب عليك استشارة طبيب الأطفال. ومن المهم أيضاً إزالة المهيجات البيئية مثل دخان السجائر وتنظيف المواد الكيميائية من المنزل. وأيضاً قبل استخدام هذه النصائح يجب استشارة الطبيب.